وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا كبرى ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها جعل الأسد يتعرش وجهك إن شاء الله الأسد جعل يتعرش وجهك يتعرش في جيدها حبل من مسد جعل الأسد يتوحد بك في الغابة اقرا على هذا الوجه وذا المناخر أسد مسد الله يمسد وجهك إن شاء الله